العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأولياء أمته أجمعين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله